السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته من قلب مدينة القدس ومن عاصمة فلسطين. صراحة اللي ما عمروش دخل القدس أو دخل فلسطين ممكن يحكي إن هلأ رح بالغ أو الكلام اللي رح أحكيه بالغ فيه. في كثير كل سنة بتطلع في مدينة هي أجمل مدينة بالعالم وأجمل دولة بالعالم، لكن اللي ما زار القدس ما رح يعرف إنه هي القدس أجمل مدينة بالعالم وإنه فلسطين هي أجمل دولة بالعالم. إحنا اليوم نتجول في شوارع القدس وخليكم تشوفوا معنا أحد أحياء القدس اللي هو حي الشيخ جراح. حاليا موجودين بحي الشيخ جراح، وحي الشيخ جراح من سنين طويلة بتعرض لحملة تهويد من قبل الاحتلال الإسرائيلي، وحاولوا يخلوا أكثر من بيت من سكان الفلسطينيين لحتى يسكنوا فيهم مستوطنين. فإحنا اليوم رايحين عند إحدى العائلات اللي معرضة للتهجير من بيتها حتى نعرف شو تفاصيل القصة أكثر. طلعوا مين بمر وراي هلأ؟ شايفين من مرة وراي هلأ؟ هذا أحد المستوطنين اللي سكن في بيت فلسطيني وطردوا الفلسطينيين منه، وقوات الاحتلال أجبرت الفلسطينيين من يطلع منه حتى يعيش هذا الشخص اللي وراي في هذاك البيت، اللي البيت أصلاً هو تاريخه فلسطيني ومبني فلسطيني وسكانه فلسطينيين الأصل، لكن تم تهويد هذا المنزل. فإحنا اليوم بدي أفرجيكم هلأ حي الشيخ جراح حتى تشوفوه. حي الشيخ جراح يبعد عن قلب مدينة القدس، عن البلدة القديمة بيبعد ما يقارب 1.5 كيلو أو 2 كيلومتر. أحد بيوت حي الشيخ جراح اللي ساكنين فيه عائلة الكرد، ومثل ما انتم شايفين على الجدران كاتبين العبارات الصمود وبقائهم في أرضهم. السلام عليكم. أول شيء منى، عارفين احنا وين موجودين؟ أول شيء عارفين بنفسك وعارفين احنا وين موجودين. بداية أنا منى الكرد، وأهلا وسهلا فيكم في حي الشيخ جراح وفي بيتي تحديدا. وفي بيت منى تحديدا، في بيت عائلة أبو السعيد. نعم. الكرد. تمام، تفضل. هذا البيت هو من ضمن 28 منزل سكنوه عائلات لاجئة هجرت عام 48 من كثير محلات مختلفة من فلسطين التاريخية، وسكنوا هذه المنطقة عام 1956 بناء على اتفاقية وقعت بين الأردن والأونروا وهدول اللاجئين مقابل إنه ياخذوا هدول المنازل. ستي اللي تهجرت من حيفا سكنت المنزل اللي جوا، ووالدي بعد السكن في هذا المنزل تزوج وجابنا، كبرت العيلة، فصار بصفي إنه بده كمان مساحة زيادة يعني لنعيش، لأنه بيت ستي مش كتير كبير، فقرر إنه يبني هذا البيت اللي هو أمامكم الآن. هذا البيت طلب من بلدية الاحتلال بترخيص، لكن كنا بنعرف إنه بلدية الاحتلال ما عندها استعداد تعطي أي ترخيص، إنه ما بدها أي توسع في القدس. بسنة 2000 أنهى بناء المنزل، لأنه بنى زي باقي العالم، ده يبني ده يعيش. فبنى البيت، وبعد ما أنهى بناء البيت ما عمرنا سكننا فيه ولا لحظة ولا ليلة. يعني أجا قاضي محكمة الاحتلال من المحكمة وسكر باب المنزل، وضلوا المنزل مسكر 9 سنين. 9 سنين وإحنا ندخل من لما بلشنا على بيت ستي ونمرق عنه، أطلع من الشبابيك أقول كيف الشكل، ما أنا كان عمري 2 لما تسكر، فأطلع من الشبابيك أقول ابصر كيف شكله من جوا. وأنا على فكرة لليوم عمري 23 سنة ما بعرف كيف شكل بيتي من جوا. ما عمري دخلتيه؟ ما عمري دخلته عن جد، ما بعرف شكله من جوا أبدا. اللي صار بعدين إنه بعد 9 سنوات من الإغلاق يصدر قرار من محكمة الاحتلال يجيز للمستوطنين السكن في المنزل. على أي أساس؟ مش حسب فيش رخصة؟ بالضبط. هذا أي حدا ذكي في الدنيا بيسأل هذا السؤال. طب هو بلا ترخيص، ودولة الاحتلال تدعي إنها دولة ديمقراطية وتتغنى. صحيح. طب هو بلا ترخيص، كيف على أي أساس تسكنوا المستوطنين فيه؟ وكان رد محكمة الاحتلال والبلدية إنه هم يدعون ملكيتهم لأراضي حي الشيخ جراح، فما على الأرض لهم، حرين. طب والله شوي، انا الفريم هو مش عاجبني انه اطلع ايش في وراكي بالفريم، فبس خلينا نزيح شوي. خلينا مع لن نرحل. احنا خلينا بالضبط، خلينا عند لن نرحل هذيك، ممتاز بكون. بالضبط. فسكنوا المستوطنين بال 2009 شهر 11 2009 هجموا. هذا اليوم يعني ما بقدر انساه. بس فرجينا هلا انت وين عشان احنا نحكي للناس انه انت ساكنه هون. نعم. واحنا نفرجيهم هذا البيت تبع قاعد انا المستوطن. اتقاسم منزلي مع المحتل مجبره منذ 12 عاما. فرجينا وين. تمام. خلينا نشوف بالضبط وين منى ساكنه. اللي سرقوا المستوطن. اللي سرقوا صحيح المستوطن. نعم. بدنا نشوف منى وين ساكنه. هذا
منزل ستي ام نبيل الله يرحمها اللي حصلت عليه بناء على الاتفاقيه عام 1956. عاشت فيه، ووالدي قرر يبني هذه الجزئيه اللي قلت لكم عنها بسنه 2000. تسكرت 9 سنين، بعديها صدر قرار من المحكمه يجيز للمستوطنين السكن فيه. في معلومه مهمه انا بحب دائما احكيها، انه لما تم الاستيلاء على منزل عائله الغاوي وحنون ومنزل ام كامل الكرد كمان، دائما كانوا يسكنوا عائلات مستوطنين، يعني ام واب واطفالهم. في حالة منزلي كان الوضع شوي مختلف، اللي سكنوهم هم مجموعة من المستوطنين، مجموعة شباب أعمارهم تتراوح بين 18 25 30 سنة، أولاد، وأعدادهم بين 7 12 شاب عايشين بنفس البيت، وكان يتم تغييرهم كل 3 شهور. فكانت عبارة جلستهم في هذا البيت عبارة عن وظيفة. بالضبط، هم يجوا يقعدوا ينكدوا عليكم، بالضبط، ينكدوا عليكم ضرب معدين، بالضبط، عشان يطفشونا. هم يعني زي كأنه في وظيفة موقعين معهم عقد انه تقعدوا 3 شهور. 3 شهور اللي بعدها بيجوا مجموعة تانية أوسخ من اللي قبل. طبعا يعني أنت ما إلك إنك تتخيل شو الفئات اللي عم بيجيبوا لنا إياها. يا جماعة الخير، تخيلوا إنه هذا البيت، أو شوي أفرجيكم كيف. تخيلوا إنه هذا البيت اللي ورانا عمره قديش؟ عمره عم البيت 64 سنة، من سنة 56 احنا دخلنا. هذا البيت 64 سنة عمره، وعايشين فيه عائلة مقدسية. والبيت اللي وراي هون الحجر الجديد، خلينا بفرجيكم الفرق بينهم، اللي هو هذا بالضبط. هذا البيت بنوه أصحاب البيت هذا حتى يوسعوا على حالهم، لأنه صاروا عائلة كبيرة. أجوا المستوطنين أخذوا هذا البيت، سرقوا البيت هذا، وطلع كيف يعني ملصقين البيوت ببعض. هو عبارة عن بيت واحد لكن تم فصله من النص، وعاش المستوطنين فيه هون. وهي عمي أبو السعيد هو صاحب البيت، وهو اللي بنى هذا البيت. هاي خط مستقيم أخذوه، احنا لازم في بعض. هاي غرفتي وهي اللي أخذوه اليهود. ضايل تقريبا 5 دقائق بتبلش. احكي لنا بس عشو دعية الساعة 3. هلا كمان شوي رح يكون في تظاهر على رأس الحارة ضد الاستيطان والتهجير القسري الذي يحدث في حي الشيخ جراح وكل الأحياء. يعني إحنا كأهالي حي الشيخ جراح بنعرف إنه معاناتنا وحدة مع أهالي حي بطن الهوى وحي البستان في سلوان وكل هذه المناطق، فيعني كلنا معاناتنا وحدة. فإحنا اليوم واقفين مش بس عشان حي الشيخ جراح، إحنا واقفين عشان كل القدس وكل جرائم حرب الاحتلال اللي عمالها بتصير. إحنا واقفين ضدها على أمل إنه العالم كمان يوقف ضدها. ممتاز. انتوا سمعتوا منى شو حكت، نطلع هلا نشوف الناس المتواجدين رح يجوا على المظاهرة هاي ضد تهجير أهالي حي الشيخ جراح. فخلينا نشوف هلا الناس رح يكونوا موجودين هناك عشان يطلعوا. دوار الزمن دوار، بعد الليل بيجي نهار، كف بكف وايد بايد، نحمي القدس من التهويد، وايد بايد وكف بكف، وحدة ثورة ووحدة صف. زي ما انتم شايفين في وراي هلا مسير يطالع فيها عشرات من أهالي القدس وعشرات من الفلسطينيين حتى يأكدوا على وجود أهالي الشيخ جراح في حيهم، ورفض لأنهم يطلعوهم اليهود ويخلوهم من بيوتهم. بالروح بالدم نفديك يا فلسطين، بالروح بالدم نفديك يا فلسطين، بالروح بالدم نفديك يا فلسطين. زي ما انتم سامعين الصوت قاعدين بيحكوا عاشت فلسطين. احنا موجودين في حي الشيخ جراح حتى نثبت موقفنا كمقدسيين، حتى نثبت حقنا كفلسطينيين بهذه الارض. اللي ما اجى على القدس وما عاش فيها ما راح يعرف العزه والنخوه الموجوده عند اهلها. فمستناكم قريبا ان شاء الله جميعا حتى نشوفكم في القدس فاتحين محررين باذن الله. وهيك بنكون يا جماعه الخير وصلنا عند باب العمود، احد اعرق ابواب مدينه القدس او بما يسمى باب دمشق. وكمان شجره زيتون وكمان كاسه شاي. يعني كاسه شاي بهذا المكان صراحه بتسوى الدنيا واللي فيها. للي ما جربهاش ان شاء الله بتجربها وبتيجي معنا على باب العمود. وهيك بنكون خلصنا جولتنا اليوم ونراكم ان شاء الله. السلام عليكم.